Azul fellawen، السلام عليكم. D'abord كيما شفتوا اليوم c'est la troisième match consécutif ونحققوا فيها نتيجة ايجابيه، والحمد لله ونوفقني ربي اليوم سجلت الهدف وقدمت تمريره حاسمة وانا راح يخليني نزيد نخدم ان شاء الله. ومن هذا المنبر ثاني نتمنى لزملائي يوم الاحد ان شاء الله تحقيق نتيجة ايجابية باش يكون le bon démarrage ان شاء الله تاعهم.